السلام عليكم ورحمة الله. اليوم نعمل فانكشن دالة وكيف نحصل على الدومين والرينج اللي هو المدى، المجال التعريف لإكس والمجال التعريف لواي. فأول شيء يعني عندنا الإكزامبل find the domain and range of the relation. فعندنا سالب 1 3 5 سالب 7 سالب 1 4 8 سالب 2 1 ناقص 7. عندنا واحد سالب 1 3 يعني x و y، فكل يعني سالب 1 تمثل x، سالب 1 تمثل x. هاي مثلا عندي مثلا so this is x and y، هذه x and y، هذه x and y and so on. اوكي، هذا يعني فسالب 1 تمثل x، 3 تمثل y، فسالب 1 5 سالب 1 8 1 كلهم هذو x. هذو دائما بنسميهم الدومين، يعني هو مجال تعريف لإكس متى تكون الدالة معرفة، يعني where the function is defined. فمثلا فأحسن طريقة أنا ممكن نعمل يعني نجاوب على السؤال then discuss a graphical representation. فأحسن طريقة أنا نسوي أصلا graphical representation. فعندنا مثلا هنا سالب 1، ففي عندنا هنا سالب 1 5 سالب 1 موجودة ما نكتبهاش مرتين، وعندنا 1. اوكي، هنا عندنا 3. اوكي، هنا عندنا سالب 7، وهنا عندنا 4، وعندنا سالب 2، وعندنا سالب 7 موجودة. فمثلا السالب 1 تمثلها 3، فلما يكون x بيساوي سالب 1 y بتساوي 3، في علاقة relation right في 5 مع سالب 7 وسالب 1 مع 4، اوكي، و8 مع سالب 2 و1 مع سالب 7. اوكي، بالنسبة للدومين، فبالنسبة للإكس هذا هو الدومين، وبالنسبة للرينج تمثلها في 3 سالب 7 4 سالب 2، مع العلم أن هذه it's not a function، يعني مش دالة. ليش؟ لأن عندنا سالب 1 عندها 2 output، عندها 2 y's. لما يكون عندنا 2 y's في x واحد، فهذه it's not a function. اوكي، مش function، ليس بدالة. لا، ممكن يكون عندنا مثلا 2 x's for 1 y، لكن 1 x و 2 y's it's not a function. اوكي، لكن we can just like say it's not a function. مثلا if you want to have a domain for example، domain بالنسبة للدومين، عفوا ممكن نكتب هنا مثلا okay so 1 second. اوكي بالنسبة للدومين بيكون عندي سالب 1 1 5 8. بالنسبة للرينج فعندي سالب 7 سالب 2 3 4. اوكي، فهنا عندنا المثال determine whether the relation represents a function. اوكي، فبالنسبة لأول شيء ممكن ممكن يكون عندنا مثلا ممكن sketch representation here في علاقة. فعندنا مثلا هنا كان عندنا 4 سالب 4 2 10، عندنا 9 3 سالب 5. اوكي، ف4 تمثل مع 9 سالب 4 مع 9 نفس الشيء، هنا 2 مع 3، وهنا 10 مع سالب 5. لو تلاحظوا أن في كل x عندنا exactly 1 y، يعني مثلا 4 عندها y واحد هي 9، وسالب 4 عندها y واحد هي 9. فممكن يكون عندنا 2 x's يعني 2 من x وعندهم y واحد، لكن يكون عندنا مثلا 4 عند 9 وسالب و3 مثلا خطأ. لازم يكون
y واحد. أوكي، نمحي هذه الأول. أوكي. This is أوكي، نرجع للسؤال. فعندنا هنا أوكي، فعندنا مثلا كل x exactly عندها 1y، فهذه بنسميها function. So this is function. أوكي، this is function. أوكي، لو مثلا طلبوا من الدومين، أوكي، مثلا so الدومين، so بالنسبة للدومين فبيكون هو عندي سالب 4 2 4 10. ومن الأحسن أكتبهم بالترتيب. range اللي هو المدى بتاع مجال التعريف بالنسبة لواي، فعندي سالب 5 3 9. أعتقد النقطة واضحة الآن. بالنسبة لهذا المثال نستعمل vertical line test. right؟ هذا vertical line اللي هو الخط الرأسي أو العمودي، لما يقطع الجراف على الأكثر نقطة واحدة مثلا فبنسميها function. لو يقطعها في مرتين مش function. مثلا لو ناخذ مثلا هذا الرسم، فعندنا مثلا هنا مثلا هذا الخط يقطع الجراف في هذه النقطة بالضبط في نقطة واحدة. ناخذ خط آخر مثلا يقطع نقطة في نقطة واحدة، فهذه it's a function. لأن ال vertical line test cut the graph at most in one point. cut the graph at most in one point. وممكن نكتبها مثلا لأن sometimes ممكن يسألون عنها في الامتحان. okay. So okay. So because the vertical line, right? The vertical line test, right? Cut or cross the graph. So cut the graph. Wait a second, I'll just erase this. Cut the graph at most, يعني على الأكثر most 1 point. Okay. Yeah, vertical line test, cut the graph or intersect or cross the graph at most 1 point. على الأكثر في نقطة واحدة. مثلا عندي المثال، فمثلا لو ناخذ مثلا أي خط لو تلاحظوا أنه يقطع الجراف مرتين. So this is not a function. Why? Because the vertical line cut the graph in 2 points. لما يقطع الجراف مرتين. So this is not a function. okay, نفس الشيء لو أخذنا أي vertical line فبيقطع الجراف مرتين. So this is not a function. okay. دائما نبقى مع function. فعندنا evaluate and simplify fx equals 4x squared plus 2 for f of negative 4. يعني لما تكون x بتساوي سالب 4 what is f of x؟ يعني what is y؟ لما نقول لما نشوف f of x نتكلم على y. right؟ x دائما بنسميها domain، y بنسميه range. right؟ x is the input, y is the output. okay. And this is the kind of definition of function. تعريف بالنسبة للفانكشن، فدائما x بنسميه input and y is equal output. okay. So y is output. So لو عندنا مثلا نحسب f of سالب 4، يعني نعوض x بسالب 4، فعندنا okay. عندنا 4 ضرب سالب 4 تربيع زائد 2 تساوي. أنا عندي 4 في 16 زائد 2. أوكي. 4 في 16 بتساوي أعتقد 64.
right? So 2 times 16 is 32. 32 plus 2 is 32 plus times 2 is 64. فبتساوي 66. اوكي. فلما تكون x بتساوي سالب 4 y بتساوي أو f of minus 4 بتساوي 66. فبالنسبة للنقطة اللي عندنا هنا موجودة مثلا، اوكي، لأن السؤال الثاني then write down the corresponding ordered pair, right. so بالنسبة للنقطة هي لما تكون x بتساوي سالب 4 ف y بتساوي 66. اوكي. again this is x, this is y. اوكي. ناخذ مثال آخر. Now evaluate and simplify GU equals the absolute value of U plus 2 for G of negative 5 over 2. Okay. يعني نفس الشيء. U is X, is domain. Right? G of U is Y, is the range, is the output. فمثلا show G, okay, G of minus 5 over 2 تساوي قيمة المطلقة بتاع سالب 5 على 2 اوكي زائد 2. نوحد المقامات فنضرب في 2 والفوق في 2. اوكي. بيساوي هنا عندي سالب 5 زائد 4 على 2 equals minus 1 over 2 and that will be equal 1 over 2. اوكي. right, so عندنا سؤال آخر بالنسبة لفايد الدومين of the function. فعندنا مثلا فنفس الشيء بالنسبة للدومين ممكن نكتبه مباشرة. دومين يكون هو 0 1 2 3 4. right. This is the domain here 0 1 2 3 4. لو طلبوا من الرينج بيكون عندنا 4 3 2 1 0. لكن لما نكتبهم بالترتيب بيصير نفس الشيء. فعندنا 0 0 عندنا 1 عندنا 2 عندنا 3 وعندنا 4. اوكي. السلام عليكم ورحمة الله.